السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد طب القلوب ودواها وعافية الإبدان وشفاها وانظر العين وضياها. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ازيكم يا حبايبي، ازيكم أحلى متابعين؟ وحشتني جدا جدا من الفيديو اللي فات. يا رب أشوفكم في أحسن صحة وأحسن حال. النهاردة يوم جديد وفيديو جديد. بس حابة قبل ما أبدأ اقول لحبايبي لو بتشوفيني لاول مره اشتركي معايا في قناتي وفعلي زر الجرس ودوسي على الكل عشان توصلك اشعارات بكل وصفاتي. ولو عجبتك وصفاتي جربوا قولوا لي في التعليقات. وحبايبي المشتركين معايا بصبح عليكم، بحبكم في الله، ربنا يديمكم نعمه عليا. تابعوا الفيديو الاخر وما تبخلوش عليا باللايك. النهارده عندي ربع كيلو لحمه نظرا بقى للظروف الاقتصاديه، فاحنا لازم بقى نوفر كده وندبر ونستغل كل حاجه كده ونراعي بقى الظروف الاقتصاديه. هنا بقى عندي ربع كيلو لحمه مفروم مرتين، وعندي بصله هنا فرماها ومصفياها مش عايزه فيها اي سوائل، وعندي هنا نص كوبايه رز مسلوق، هنعمل كفته بالرز المسلوق. عندي هنا بقى معلقتين بقسماط ومعلقه دقيق، الدقيق الحقيقه بيمتص اي سوائل، وعندي بيضه وعندي شويه بقدونس. هحط الحاجات بقى دي كلها على بعضها. البصله نصفياها، ده تفل بصل، وهحط هنا نص كوبايه رز، وهنا البقسماط، وهنا عندي بابريكا بس وملح وفلفل اسود ورق لوري وحبان مطحونين على بعض، مش هنكتر توابل عشان ما نضيعش طعم اللحمه. شويه البقدونس، ونحط البيضه عشان البيضه تربط الرز بالكفته. هعجنهم بقى كلهم كده عشان ما اطولش عليكم الفيديو وارجع لكم. كده خلاص الكفته اتعجنت اهي، هغطيها بقى بكيس وادخلها التلاجة شويه كده زي ساعه تتشمع بقى، واشكلها وارجع لكم. هنا بقى الكفته قعدت في التلاجة شويه، هنشكلها بقى مع بعض ونشكلها على السيخ عشان تبقى مجوفه من جوه كده وتستوي. انا جبت البوله دي حطيت فيها زيت، هدهن ايدي كده عشان هي الكفته طريه شويه. هحطها على الكيس كده على السيخ واعمل لها شكل كده. ادهن ايدي زيت، وهسويها بقى في الاير فراير. هجرب معاكم الكفته النهارده في الاير فراير. هكملهم بقى، اكمل بقى الكميه كلها
وعشان ما اطولش الفيديو عليكم وارجع لكم. هنا بقى شكلتها اهي، طلعت بقى الكميه دي من ربع كيلو اللحمه. وهنا بقى جبت الايرفراير الدرج بتاعها اهو. هدهن بقى بفرشه كده الكفته وارصها هنا في الايرفراير، بس هسخن الايرفراير الاول وقبل ما ارص فيها الكفته وارجع لكم. هنا بقى رصيتها، سخنت الايرفراير ورصيت الكفته وشغلها بقى على درجه حراره 180 عشان ما تحمرش بسرعه وما تستويش من قلبها. كده ظبطت الحراره على 180 اهي. بعد ما شغلتها على درجه حراره 180 حطيتها بقى، عملت التايمر على 10 دقايق الجنب ده و10 دقايق الجنب التاني. هنا بقى كده 10 دقايق واستوت على الجنب ده ولونها جميل، وهقلبها بقى على الجنب التاني واشغلها برضو 10 دقايق كمان. الحقيقة ريحتها طالعة في منتهى الجمال. هقلبها بقى وارجعها الجنب التاني 10 دقايق، اسويها 10 دقايق على الجنب التاني. كده ال10 دقايق على الجنب التاني اهي، وكده استوت. ومعلش النور اتقطع، بس هي الحمد لله كانت خلاص استوت. كده بقى دي الكفته بتاعتنا وده شكلها. مش قادره اقول لكم على طعمها مميز وجميله جدا، جربوها بصراحه. كفته الرز المسلوق دي تحفه. لو ما عندكش رز بايت اسلقي شويه رز كده نص كوبايه، تحفه تحفه بجد يعني. وكده الفيديو بتاعنا النهارده انتهى، واتمنى لكم مشاهده ممتعه، والى اللقاء في وصفه جديده وفيديو جديد، وتحياتي من قناتي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.